السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد من قناة من العلاقة. اليوم راح نعلمكم كيفية عمل نافورة. وقبل ما نبدي الفيديو يا شباب وبنات، اريد توقفون الفيديو، تضغطون لايك، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات، وبس خليكم مع المقطع. يلا هسه راح نروح نسوي النافورة. راح نسويها يم الزحلقونة، لأن الزحلقونة ما صورته ونشرته، ما سويته قدامكم، يعني سويته خلف التصوير، خلف الكواليس سويته. اول شي هاي غراض مال البناء السابق. نجي ناخذ اول شي الدرج الابيض، وناخذ سلابة، يعني نص بلوكة، وناخذ باقي مال ماي، وناخذ dirt. اول شي تجي تحفر من هنا 5 بلوكات، 1 2 3 4 5، 1، هاي 2، هاي 3، وهاي 4، وهاي 5. تجي تندار من هنا، هاي 1 2 3 4 5، وتجي تحفر هذولا وتحط الدرج أبيض. وتحفر هذول. تحط الدرج. الأبيض، تفلش هاي البلوكة وتحط سلابة بيضاء هنا تحطها، وتعلي 6 بلوكات، 1 2 3 4 5 6. تحط هذا السلاب من هنا، وتحط من هنا، وتحط من هنا، وتحط من هنا، وتحط واحدة فوق. تفلش هذا، تحط هنا ماي، على الدرج حتى تصير. تفلش هذا الديرت، هاي تفلشه من هنا، تفلش هذا، تحط مي هنا، تفلش الدرتاية، وصارت النافورة عندنا بهذا الشكل. إذا عجبكم الفيديو يا شباب، أريد تضغطون لايك، تشتركون بالقناة، تفعلون جرس التنبيهات. بس مع السلامة.